ظهر حصان اي فارس ع ظهر الخيلي ليلي يا بام الليلي او انتي مش قد الكيلي وانا قد المهرجان يا وانا قد الكيلي وقدو ابنك يلا اعتاقو صد صخور الصلدم بيدو هدو يا ويلك ايد بصوان اي انا بيد الصواني يا شاعر بميداني بما انك شراني اعوذ بالله من الشيطان ابنك تربى على الخير وما ظني طبعه شرير انت مثل المخاتير ما بتحكم بعدل الان المختار الكاين حاكم مش كاين يابا ظالم بدي افتح بالطلاسم واعطيله من الشعر الوان المختار الباقى بجوش يلبس عراس الطربوش بنشار بعده تقروش وجيباك معبى بجزدان اي نادي رجال الحامية يا روح ويا عيني يا ابو الساعد الكلية وعيالي له زي الفرسان يا الله يديمك الله يديم يا ابو الساعد الفاهم احنا نتعلم تعليم منكو اكرام الضيفان اي مني عما بتألم ومن سيفي عم بتلعثم يا ابو السيف المكلم او منتي عقدر رنم يا وجيتك ليلي حامل سيف فكرتك حتى وحريف للأسف اطلعت ضعيف وانت مش خرج الميدان اي سيفي السيف الماضي ما ببيع الاراضي عاشيك لسيدك القاضي بالمحكمة بعطي بيان عمري كنت انا مش راضي كله شعرك عالفاضي لو اني اصبح قاضي ابن عدم اول فنان اي انت حسب النوايا لازم تقعد بالزوايا قالوا حاك السرايا مش مثل القرايا يا فلان على يمينك بو سعيد من الويك ومثل العديد انا حد الصناديد فرسان ونعمل فرسان ابو الساعد لحاله بكهر دولي نياله يا اخي عنده نجاله وبظهر السادات البدوان الله يعينك يا ابو المهدي وتطلع مين اللي بحدي واحد قائد واحد جندي وكل واحد اقوى من الثاني اي هذولا يا بال اخوال ما مثلي مغني قال سمكيل بالمكيال وصاعك فاضي من القصدان انا اللي حدي الغريفي واظل بعده واليفي امنت الخروف الصيفي متعود عذب على الخرفان انت ما حدك الغريفات انا اخوالي الحجيرات اظلال المهمات عيال عبد الله بميدان يا الله يعين هالبيدو ع هذا الابن الفيلو لو حطيته بالدالو وبطلع من بيرو عطشان اي بالدالو مع الحابل انت يا ياباني ذل اذا بتروح للقبل غير للهجة باللسان على شو هالحكي يا باعب شو عم تحكي يا لبيب دربالك بغضب صهيب ويلك لو بصبح طفران اي تغضب ولا ما تغضب بيك من زي الكهرب او هالليلي بالمؤجب او اعطي الشعر اشكال الوان على ما ظن العالم حظوك ولا بطرابو بملوك قالوا لي بهدل ابوك وقلت لهم ماني زعلان انت مش خرج البهادل انا زغلول الساحل انا عندي مراحل من قابل يجي رمضان وسع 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 انا علي الكاميرات مسلطة بكل الساحات اما انت شغل الستات امرايا كالنسوان المال هاي ابو الستات بالروحات وبالجيات ودبابات وطيارات اليوم بحكم النسوان بتحاكيني عن دبابي الله يعينك برحابي انا كالزغ بثيابي وعلي عمهرة وحصان اي بياك الحد العالي والمجدوب الليالي اي اسألنا عم وخالي او يا ابو الساعد المنصان او ادم فرق بيناتو الله يعينه بساحاتو عصامي يغني كلماتو وما واحد إلها فهمان اي انت مين وانا مين هي يا شيخ الشياطين جايب عدة جسدين مفكر يعب الجزدان بالفعل شيخ الشياطين يلي عقبالي بيبين والمثلك ببقى مسكين لو حرك شيطان بشيطان اي نحنا جينا نتفاهم قلب الليل بتباهم
ابتسم لولا عيونك يا آدم زدت وعارض أبو سنان على ما واحد لابنك زد صخور الصلدم بدوفن هدي ركز الله بالشعر بهد علي بأي ميدان أي عم بهد علي يا روحي ويا عيني لبست بدل رسمية أو صار قائد بأمان عمرك ما عرفتش دليلك يوم تغني ما واويلك أنا اللي مترخيلك لأن شوية تعبان أي هذا الزميل الطويل حاملنا ابن الجليل بدا زدو عالخليل وزا زدو الفرنسيس كان الشغلة مش قصة بالطول القصة بكبر العقول في ناس حاجم أبو الهول وحاكيها ما هو مليان هي اسمع مني يا بني هياتو السيف بإيدي وزنك وزن الرقطية ما بتوزن على الميزان أنا لو أهز الهزة بيطراب بأرض غزة أمنت كلماتك مزية وحلي كاسك يا فنان أي فوت على قبالي فوت واشرب من عصير التوت بدا زدك عالتابوت واقرأ له السبع المثان عم بتحاكيني عالتابوت رح فيو انت بتفوت توصل عأول بيروت وتدفن براس لبنان اي انا شاعر ميداني بدي شاعر يلقاني اسمع يا ابو نص لساني او بدي اسحب لك للسان او نص لسانك معنى نص وخص المعنى المعنى خص لسان الكذاب احنا نقص يا ويلك هي يا فهمان اي نادي اربد ناديها من اولها لا تاليها عما نوضى وحيها والاردن واقصد عمان اي والشباب حوالي طل الكفوف السخية ناشامة وحرباجية ولا بنها بالعدوان او بيك يا حلف الصفات بالروحات وبالجيات نادي على الغريفات وابنا خيالي الاحصان هلا نحنا وين وانت وين تحاول شيخ الفنانين الله يعينك الله يعينه يا ويلك تطلع خسران اي لازم تلمي الغبار اسمع يا ابو الاشعار لازم تنزل عالطوبار شو بدك باب القسطان او لما بنزل عالطوبار الخشب بلون الصفار بيطرب عصوت باشعار يوم اغني بالقصدان اي حبيب القلب يا حسين هاي عين وهاي عين بدا زد وعاشينين على الخوخ وبدنجان اي واللي بيفهم كلمات اللي بحكيها بساحاتي ما بيجيبك بحفلاتي بيجيبني لحالي هان اي انا من خرج الحفلات انا من خرج السهرات بالروحات وبالجيات الليل عملت مهرجان الله يعينك بساحاتك يوم تغني بلهجاتك لو واحد يفهم كلماتك ما بيوزنها عالميزان اي اسأل كل العشيرة واسأل لكل الديرة انا ما في شي غيري يا يابا بسائر البلدان انا ابو الفن والتكتيك واسمعني يا ابو شريك البشمرقة بتضحك عليك يا ويلك دوما خسران اي عما بضحكوا عليك بيك عنوان التكتيك انا روحي بتهديك وانت براسك غلطان يا صوروني عالاخر لاني حدا او شاعر اسأل البث المباشر يا وصيتي واصل عائران اي اسمع مني يا شاعر انا الاول والاخر انا يابا مباشر من بني صورني افلان قالوا لي شاعر محنك رحنا وسألنا عنك قالوا البدل اغلى منك اللي لابسها والقمصان اي انا عنوان البدل حاسس حالي عند اهلي بدا زدك عزحلي او عسورية وعالبنان او لما اوصل عزحلي بغني فيها عام اهلي بدي واحد يشرح لي كيف سميته فنان اي يابا بدي اشرح لك هالليلي انا عند اهلك عام اهلك يابا عام اهلك لا تتعثر بين الشبان غني القوافي عام اهل وانزلني عاطيب ساحل والمهدي بتبقى فاحل ومربي فحولي بالقصدان اي انا بقصر اجل انا شعري مرتاجل صهيب من زي الحاجل بتخبى ما بين البله هلا جينا فاحصنك مفحوص وطلعت بفاحص مخصوص مع الديك بتطلع صوص بعدك صوص من الصوصان اي انا ديك الحدايه
يا روحي ويا عيناي باشك شك وعالم راي وكل واحد بمشط الثاني او بتحاكيني عالم راي ويلي عوضع الحداي واحد رايح واحد جاي وواحد ما إلها فهمان اي هذا حسين يا عمي كأني فوق القمي انا ولدتني امي من ظاهرها غني قصد او يوم ولدتك امك انا بربط هلا والله بثمك لازم ابوك سمك قبل مولدت بالديوان اي لا اربيد التحية هدير الاردونية او كل الحق علي اللي عودتك على القصدان على حبيبي يا ابو احمد وتأكد عطول تأكد صهيب براسه مجلد دوما بيبقى مليان براسي يا ابا معجامين انت مين وانا مين انا شيخ الفنانين بيك الحق السلطان ادم متأسف وموجود خلي لا عندي بيعود جيت ما حد الاسود وبطلت رب زعران اي انا اساد الغاب